بيك شيء؟ وين كنتي؟ وين كنت قابل؟ وين كنتي؟ الله يخليك، اذا تريد تضربني مو قدام العالم. ايه خطيه، تستحين انت مو؟ انا مو قدام. وين كنتي دايحه؟ يا ما ذبحك اليوم. والله ما مسوي شيء، بس قول لي شكو. كان علام الموقف المنطقة على تك رجل، يخابروني يقولوا لي اختك رايحة البيت واحد. اهله كلهم موجودين، والله راد اخذ من عندك موعد حتى يجوني يخطبوني والله. يخطبوك؟ شنو رايح يكون البضاعة؟ حسب عينك لكاني واختك شلون تحكي هيجي؟ اخوانه واخوته والله كلهم موجودين حتى ابوه. يخطبوك، تتفاهمين وياهم ويشوفوك بعد باب البيت ما تشوفي، افتهمت لو لا؟ ليش انا اشتغل ليل نهار، اتعب حتى تكملين دراستك وعيشتك، تالي طلع المي ماشي من جواي، وانا نايم مثل الاطفال، هاي بقى ليش شو اسوي لك؟ ليش؟ اذا ما ادرك من جديد تحترمين نفسك، خاف عبالك تخرجت وقمت تدعين براحتك، زبالة.